الفيديو الآن لأحد الدواعش اللي سلم نفسه، طبعا سلم نفسه اللي طبعا هاي من وصلت الطيارة مالتنا، نزع ملابسه، نزع هدومه، طبعا سلاحه تركه خلفه، هو سلاحه. عندنا فيديو كامل، هاي لازم ننزل يعني أكثر من 20 دقيقة لحتى يبين من جاب سلاحه. نزل هسه نزع هدومه واتجه باتجاه قواتنا. احنا شفناه هنا بالطيارة، شفنا انه ما عنده شيء، انطيناه امر بالتوجه. قدم لي الفيديو، قدم لي اياه، قدم لي اياه بعد، قدم لي اياه، قدم لي اياه، اسد الباب شوي، قدم لي اياه. طبعا بهاي الطريقة الجميع ظل الدواعش ظلوا يسلمون انفسهم، يسلمون ارواحهم. قدم لي اياه، قدم لي اياه بعد دقيقة، اشوف لك شلون واضح. هسه تطلع قطار. قدم لي اياه، بدك تطلع القطعات مالتنا، قواتنا الامنية، قواتنا بدك تطلعها. رد هاي قواتنا، احنا هنا موجودين، هذا هو هنا، وهذاك كان موجود. ارجع لنا عليه، ارجع لنا عليه. هاي اللحظة اللي سلم بها حاله، طبعا هاي اللحظة. قدم لي بعد شوية أكثر، قدم لي. احنا سلم روحه. انا بعد قلنا انه البس ملابسك وغيره. طبعا هنا رسالة نحب نوجهها للموجودين الدواعش وغيرهم، اللي إذا شفتوا هاي طياراتنا المسيرة وغيرها بإمكانكم أمامها تسوون نفس ما سوى هذا الداعشي، داعشي أو مسلح أو أي كان، تسوي نفس هذه الطريقة، إنه تنزع ثيابك أمام الكاميرا، عليكم السلام، تنزع ثيابك أمام الكاميرا وتجي تتقدم نحو قواتنا الأمنية. بهاي الطريقة راح تكون أنت آمن ومسالم وما عليك شيء، لا أنت لا بيتك لا القرية مالتك. أتمنى للجميع هذا الفيديو، أتمنى الكل يشاركه، وخصوصا الناس اللي موجودة بالموصل وغيرها بالقرى. بهاي الطريقة افضل طريقه واسلم طريقه هي لهم للسلام. تذب سلاحك، تنزع ملابسك، تتجه باتجاه القوات، راح يقول لك البس ملابسك وتاخذ اجراءات وتكون نكون محافظ عليك. وهذه.